إن الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة والأخوات، إن القرآن كتاب إلى يوم القيامة. الله سبحانه وتعالى أنزله لهداية الناس، فيقول هدى للمتقين. كما قال الإمام المودودي رحمه الله أن القرآن هو مفتاح كبير لفتح أو لحل المشاكل الدنيوية، وهو يقول: ما وجدت أي كتاب آخر إلا قرآن، كلما قرأته وجدت لكل شيء حل، يعني من مشاكل الدنيا. فلذا هو يقول ويكتب في كتبه وفي تفسيره تفهيم القرآن. هذا تفسيره يشتمل على 6 مجلد و6 مجلدات لشرح القرآن، تفهيم القرآن. هذا تفسير الإمام المودودي. فهو يقول أن القرآن دعوة معجزة خالدة إلى يوم القيامة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا يأتي كتاب آخر ولا يأتي نبي آخر، بل هو خاتم النبيين، وهذا الكتاب خاتم الكتب السماوية. وأيها الإخوة، هو كتاب يغير حياة الإنسان، كتاب كما سمعتم هناك قصة قبول الإسلام لعمر بن الخطاب، أنه في يوم خرج من بيته متقلدا سيفه وأراد بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليقتله، لأنه يعتبر وكان يقول أن محمد صلى الله عليه وسلم بدأ بدعوته وفي كل بيت من بيوت مكة المكرمة قد دخلت دعوته، وهي دعوة القرآن. وكما يقول الإمام المودودي أن خذوا دعوة القرآن والسنة واذهبوا إلى العالم واغلبوه على في أنحاء العالم. هذا شعار المودودي، أن خذوا دعوة القرآن والسنة ثم اذهبوا إلى العالم وافتحوا عالم، لأن فتح العالم بهذا الكتاب هذا شعار المودودي. وتعرفون أن هناك سيد قطب رحمه الله أيضا كتب في مقدمة تفسيره في ظلال القرآن، يقول: حياتي ما عشت في ظلال القرآن، على الرغم أنه كان أديبا معروفا في مصر، وذهب إلى أمريكا وتعلم هناك علوم عصرية، ثم رجع وأصبح وزير التعليم. لكن عندما قرأ القرآن ثم هو أيضا ألف تفسيرا في ظلال القرآن، فما يقول في مقدمة هذا التفسير أنه ما عاش فهو لا يسمى حياة، بل ما عاش في ظلال القرآن هذه الحياة. إذن القرآن معجزة خالدة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فعندما عمر رضي الله عنه الذي كان يسيد ويقتل البشر ويقتل الحيوانات وكان يفتخر بشجاعته، أراد أن يذهب إلى بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليقتله، لكن في الطريق وجد شخصا الذي قال له وسأله: أين تريد يا عمر؟ فقال: